بصوا بقى يا جماعه، مش موافقين ان هما يروحوا من غير مصروف. ليه يعني؟ تمام، انا مش معايا لا فلوس. عايزين نشتري والله بس لو نشتري من بره. لو المية بتاعتنا خلصت نشتري من بره عادي. لا مش بنخرج من المدرسه لما لا لما بنخرج عادي. شوف سمعت السكين. يلا نغمض يعني؟ غمضي غمضي يا ماهي. تلاقي فلوس كتير. 5 جنيه ميتاب ايه دي؟ عشان انت كبيره شويه، و5 جنيه سندس عشان انت اصغر. طب ما تديني 2 جنيه بالمرة. ايه ده يا ماما؟ اللي اتفضلي، مش هدفع اكتر. ايه ده يا ماما؟ لا، 5 و10 جنيه جنيه تعمل ايه في توك توك. الزمن؟ 5 جنيه تاني اهو، سووا 2.5 وهي 2.5. ايه 7.5 يعني؟ لا طبعا. يعني ايه لا طبعا؟ بصي ده اللي بقى قولي لنا حاجة يا جماعة. اللبانة الواحدة بقت ب5 جنيه. لبانة ايه ام 5 جنيه دي؟ اي لبانه ب5 جنيه. مفيش الكلام ده. هو ايه طب اللي كتري بس في المصروف شويه، كتري لك كده شويه بس في المصروف. مفيش، هو كل واحد 10 جنيه. لا ايه 10 جنيه يا حاج؟ حاجه اكيد مش 10 جنيه بس كده. ايه؟ طلعنا بس مش فلوس حلوه كده معايا. هي انت كلهم 10. يبقوا كفايه على فكره. ايه؟ خدهم مفيش كلهم مني. يبقوا كفايه حد يقول لها حاجه. افصل اسنانه دوت 24 ساعه بيتفرج يا جماعه على الاسنان. الموضوع مطول كده مع الست دي. ايه يا سلام على الجيل، يا سلام، ما انتوا معاكم لانش بوكس فيه جوافه وفي موز. طب هو ده كان في حاجه؟ وفي خيار. هي دي ميه؟ ماشي، انت 15 وهي 15. معاكي 20 جنيه. لا مفيش لا الكلام انا ده. كمان عايزه 20. ايه ده انت مديني 10. ماشي، هاتي كل 10 حاجة. جنيه توك توك رايح و10 جنيه توك توك جاي. انا كده خدت فلوس. معاك 20. كام؟ 20. يلا هاتي لك كمان 20. ماشي، وانت 15 بقى يبقى لك لا 5. ايوه يبقى لك ماما 5. نو. طب ما انت معاكي 10. يبقى لك 5. قلت نو. بس سلام عليكم. السلام عليكم يا جماعه. انتوا عيال رخمه.